अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में दुआए कुनूत सीखेंगे। अल्लाहुम्मा इन्ना अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका نستعينك ونستغفرك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن رحمتك ونخشى عذابك إن
عذابك عذابك بالكفار بالكفار ملحق ملحق عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق